مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم حشوفكم روتين شعري، يعني روتين شعري اليومي، شلون اضبط شعري كل يوم. احب اسوي مثل الشي لانه اني فعلا boring. شعري بعد شوية مبلل، احب انه ايبس شعري على الهواء تقريبا 80%، 90%، بس هسه يابس حوالي 60%، فراح ايبس بقيته بالشسوار واضبطه وياكم لانه ما عندي هواية وقت، فما راح انتظر شوية اكثر، وهذا الشي عادي. بس اكيد اول شي خلي حماية الحرارة، وهذا من Olaplex. وهسه راح نبلش نيبسه. هسه راح استخدم الفرشة حتى ايبسه، اسرحه شوية يعني وايبسه. ومثل ما تشوفون اقسم شعري لعدة اقسام من الشسورة. فهسه سرحت شعري بالشسوار، راح هسه استخدم ال wand حتى نسوي شوية waves بالشعر. وهسه راح اخلي، مو اخلي، وهسه راح بدي اقدر اتذكر الاسم بالعربي، curly، مو curly يعني wavy، ما اعرف شنو wavy بالعربي، مجعد، بس انه بس راح اسوي لانه curly، اعتقد انه ال curl يكونون كلش ضيقين وقصار، واني مو هيك راح اسوي شعري، فاعتقد يكون wavy. بس راح استخدم هذا ال wand حتى اضبط شعري. راح اخليه على تقريبا 410 درجة حرارية، بس راح اخليه يحمي وبعدين اضبط الشعر. وهسه راح اسوي مثل الشي، بس راح اقسم شعري لعدة اقسام، اجزاء، اي شي تريدون تسموه، مثل الشي هيك مليون اسم. راح ابلش من هاي الجهة، بس اخلي ال wand هيجي وبعدين الف شعري عليه هيجي. More? Okay, let me peel it. Come here. Okay, hold it. Good job. You want to hang out here? You want to sit down on that? Come sit here. You want to sit on that? Okay. No, okay. وهيجي ألف شعري عليه. ما أعرف إذا شوفتلكم إياه. فراح اشوفكم هيك هنا من جديد. تاخذون هاي الخصلة، تخلون ال wand هنا وتلفون الشعر عليه وتلمزوه هيك، تلزموه هيجي، يعني المدة تقريبا 10 ثواني. وبعدين شوفوا هيجي ايش راح يصير شكله. هسه راح اسوي هاي الخصلة همين، تخلون ال wand هنا وتلفوه هيجي. يعني كلش سهل. شوفوا ايش راح يصير شكله. فهذا الجزء هنا خلص، راح ابقى الجزء الفوق للاخير. فراح اجي على هاي الجهة هنا. يعني ما ياخذ وقت هواية ابدا. Hi baby. طبعا من عندكم طفل بهذا العمر، عمرها تقريبا راح يصير 3 أشهر بعد شهرين، 3 سنوات بعد شهرين، وهذا العمر طبعا ما يقعدون أبدا، كلش مشغولين. راح اخذ هذا المشط. وهسه بس دامجته باصابعي هيجي. هيجي شكله من الجهة من ورا اذا تريدون تشوفوه، بس يعني احب اخليه هيجي اللي قدام. هذا كل اللي اسويه، ما ياخذني وقت هواية ابدا، تقريبا 5-6 دقائق حتى اسوي هذول ال waves، بس ويا الشسوار وكل شي تقريبا 20 دقيقة، مو هواية ابدا. يعني اسوي مكياجي وشعري كامل حتى لما اغسله ما ياخذني اكثر من 30 دقيقة. تتعلمون شلون تنظمون وقتكم حتى تحضرون نفسكم من تكونون امهات. يعني كل اللي سويته اليوم كان ياخذني تقريبا ساعتين الصراحة، فتصيرون اسرع من تكونون امهات. اذا مو امهات، بعدكم مو امهات، راح تكتشفون هذا الشيء من يصير عندكم اطفال. على كل حال اتمنى انه حبيتوا هذا الفيديو، شكرا هواي على مشاهدتكم، وراح اشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.